1 ماي اللي فات. صارت لها مغامرة غريبة عجيبة. المغامرة الساعة باش تهزها من بلاصة لبلاصة، باش تبدأ بالمستشفى المحلي بالقصور، باش يتم نقلها للمستشفى الجهوي بالكاف، مش باش يقبلوها باش تمشي إلى مساحة خاصة بالكاف، باش تصير إشكالية باش يرجعوا بها للمستشفى الجهوي بالكاف. لكن هيهات مخر ياسر، مشاهد صادمة تحصل عليها الحقائق الأربع صارت في المستشفى الجهوي بالكاف. باش تشوفوا أمال وهي في السبيطار، ها هي قدام الباب وما حب حتى حد يدخلها رغم وضعيتها. شوفوا هذه الصور. زيدي سكر، هاي زاري زيد ادخل وسكر علينا الباب. هاي مدام لاباس؟ هاي لاباس. شكون اللي قالت لي باني شوفي مانيش نعرفش شنو انت نتاع الدهماني؟ طبيبه مدام، ما عندناش طبيب وما يجينا حد، نحن جبنا مراه. المهم صحته المراه وخرجتوها بال chariot باش هوينا والكل. هاي بيه OK.